اقسم بالله العلي العظيم دكتور دومير، انا زعما كنقول لك واني لك والله العظيم من الناصحين، لان انا فعلا حقود، في الحق. ملي كان شي حاجه حقي اللي كتدالي ولا شي ظلم اللي كنتظلم، ما كنعقلش اخويا، كتبقى 10 سنين، 20 عام، كتبدا داك حتى كناخذ حقي. واني هذا النقاش لانه مشى ال live الاخوان، طرت، مشى كل شيء. خرجت، والله العظيم الا خرجت. كبسوا، اش تكبس في اليوتيوب؟ ديروا good live الاخوان، ديروا good live وبارطاجيو بارطاجيو وعلقوا. مشيت، قال لك une erreur s'est produite، ومشيت كلي، خرجت من الاستوديو كامل. لا، غيحاربوا هذا ال live هذا مزيان. كبسوا الاخوان والعلامة ديال التيك توك، الله يجزيكم بخير. علامة ما فيها باس، ما فيها باس. علامة اللي عنده يديرها، اللي عنده يحطها، اللي عنده يحطها، والاخوان يكبسوا. راه ضربوا لنا دابا ال live ورجعنا مشى اليوتيوب. لان دابا غادا ندخلوا في الصح، غادا ندخلوا في الفضيحة اللي طاح فيها.